السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، طلاب الصف الأول الثانوي. إن شاء الله يا جماعة معانا النهاردة نماذج اختبارية شاملة جميع المنهج. يعني يا ريت الناس تتابع الحصة للنهاية. صحيح الحصة هتبقى طويلة شوية، ولكن إن شاء الله تجيب جميع أفكار اللي في المنهج يا شباب، وتجيب 100% بإذن الله. طيب، أول سؤال بيقول لي معادلة الدائرة التي مركزها -2 و4 وطول قطرها 4. نذكر بعض كده يا جماعة، المعادلة الدائرة نفسها بتقول إيه؟ بتقول لك إكس ناقص اتش الكل تربيع زائد واي ناقص كي الكل تربيع بتساوي ار تربيع. ال H وال K يا جماعة هي المركز عندك اهو. يعني H هنا هي نفسها -2، وال K هي نفسها 4 يا جماعة. طيب نكتب كده يا جماعة المعادلة تبقى إكس ناقص، اتفقنا -2 يا جماعة هي ال H، يعني المفروض هنا -2 يعني زائد 2 يعني تربيع زائد واي ناقص في القانون يا جماعة، الأصل في القانون فيها إيه؟ في سالب. ال K ب4 نحطها مكان ال K يا جماعة كده بس 4 تربيع. القطر كله 4 يا جماعة، يبقى نص القطر ب2 تربيع ال2 4. بختار المعادلة الصح هي رقم إيه؟ رقم 1. السؤال التاني يا جماعة بيقول لي بشكل مقابل قيمة إكس بتساوي كام؟ طبعا ده منصف زاوية يا جماعة، اتفقنا طبعا نظرية. يقول لك حسب النظرية يا جماعة ال15 قسمة إكس بتساوي 10 قسمة 4. ده قسمة ده يا جماعة هتساوي ده قسمة ده. وإذا عملت برضو 15 قسمة 10 بإكس على 4، صح يا جماعة، كل ده صح. ده الترتيب ماشي خلاص تمام، كله صح. اقسم على 5 وعلى 5 دي فيها 2 دي فيها 3. اقسم على 2 فيها 1 على 2 فيها الاتنين. إكس ضرب 1 يا جماعة بتساوي 2 ضرب 3، يبقى إكس بتساوي كام؟ 6. إذا كان لدينا دوران إكس وواي أصبح سالب إكس سالب واي يا جماعة، يعني نعمل إيه اللي حصل؟ الإشارة بس اتغيرت، كل حاجة في مكانها بس الإشارة اتغيرت يا جماعة. سالب الموجب بقى سالب والسالب بقى موجب. طبعا ده دوران بمقدار كام يا جماعة؟ 180 درجة. الشكل التالي يوصف على إنه يا شباب هل تبليط ولا لسه تبليط الأول؟ بأي حاجة. تلاحظ عندك كده في فراغات في الرسم، في فراغات هنا، شوف في فراغات. طالما في فراغات يا جماعة كده في التبليط، ليس تبليط أو ليس تبليط أصلا. رتبة التماثل الدوراني ومقداره للشكل الثماني يا جماعة. قال لك الثماني يبقى رتبة 8 على طول، رتبة 8. طب عايز أجيب يا جماعة المقدار. المقدار بيساوي 360 قسمة الرتبة اللي هي 8 يا جماعة، هيديني 5 و40، يبقى 8 و45. بشكل مقابل لإثبات تشابه المثلثين يا جماعة. لاحظ عندك كده في الرسمة دي جميع الأضلاع مجهولة، ولكن في زاويتين بس يا جماعة، زاويتين. تمام كده. إذا هستعمل من غير ما هو بلاش يثبت حاجة، قال لك بس هستعمل هنا إيه؟ أقدر أستعمل فقط ال AA اللي هي دي يا جماعة. دي يا جماعة لو اتنين زي بعض يبقى اتنين زي بعض وخلاص، اتنين متطابقين، إذا المثلثين متشابهين. تكون صورة النقطة 4 و3 بإزاحة مقدارها وحدتين للأسفل يا جماعة. لما يقول لك لا أسفل أو لا أعلى، اعرض على محور واي. وحدتين للأسفل أطرح من 3 يا جماعة 2 بقت 1. ووحدة لليسار يبقى تبع الإكس، ويسار سالب يا جماعة، اطرح من 4 1 بقى 3، 3 و1. قال لي ثم انعكاس حول محور مين؟ حول محور واي. لما أعمل يا جماعة إزاحة انعكاس حول محور واي بيحصل إيه؟ أثبت الواي زي ما هي وغير إشارة مين؟ الإكس. يبقى سالب 3 وإيه يا جماعة؟ وواحد. خد على قاعدة كده، إزاحة حول محور إكس ثبت الإكس وغير إشارة الواي. إزاحة حول محور واي ثبت الواي وغير إشارة مين؟ الإكس. اللي بعده يا جماعة بيقول لي عدد محاور تماثل المثلث المطابق الأضلاع يساوي كام يا شباب؟ ده هيجينا إن شاء الله سؤال مقالي بإذن الله. طبعا ده يا جماعة 3 محاور. مطابق الأضلاع 3 محاور. لو متساوي الساقين محور واحد بس، لو مختلف ليس له محاور تماثل. صورة النقطة 4 و2 ناتجة عن أن تمدد مركزه في نقطة الأصل ومعامله 4. معامله يا جماعة بتساوي 2. أعمل إيه؟ اضرب الاتنين في النقطة. 2 ضرب 4 ب8، و2 ضرب 2 ب4. بشكل مقابل الكي ان يسمى ايه؟ الكي ان يا جماعه ده طبعا ده نصف قطر قطعه مستقيمه احد طرفيها على الدائره والاخرى فين؟ عند المركز، يسمى نصف قطر. طب في نفس الشكل برضه بيقول لي الوتر هو مين يا جماعه؟ الوتر طبعا عندك هنا وترين ان او يعتبر وتر، والار بي يعتبر وتر برضه يا جماعه، ولكنه يمر بالمركز بنسميه قطر.
هنا طبعا مستحيل يجيب لي إجابتين مع بعض، أختار ال N إيه؟ NO. في الشكل المقابل إذا كان ال KN بتساوي 4، هو نصف القطر بيساوي 4 يا جماعة، فإن ال RB بكام؟ RB كله طبعا ده 4، يعني ده 4 كمان ده 4، فكله بيساوي 8. القوس الذي قياسه أقل من 180 يا شباب، اتفقنا الأقواس 3 أنواع، إما يكون قوس أكبر اللي هو أكبر من 180، قوس أصغر أقل من 180 يا جماعة، أو يكون نصف دايرة اللي هو يساوي 180. هنا قالك أقل من 180، طبعا ده يعتبر إيه؟ قوس أصغر، ده قوس أصغر. الشكل المقابل الدي إي والدي إف ممثلين يا جماعة الدايرة، قيمة الإكس بكام؟ طالما ممثلين يا جماعة متقاطعان خارج الدايرة إذا هما إيه؟ متساويان. أساوي ده بده بس، أقول له إكس ناقص 2 بتساوي 14، وأدي إشارة بإشارة مختلفة، إكس هتساوي 16. في الشكل المقابل كم الإكس تساوي إكس يا جماعة، هنا يعتبر زاوية، هنا القوس ده معلوم والقوس ده كان معلوم. الزاوية يا جماعة المقابلة للأقوسين بتساوي إيه؟ بتساوي نص مجموع القوسين 130 زائد 84، تمام كده؟ يعني هتساوي نص 4 هنا، 8 و3 يا جماعة 11، يبقى 200 وكام؟ و14، نصها 107. نيجي نشوف كده مع بعض سؤال الصح والخطأ، معظمها تعريفات يا جماعة اهو نظريات. إذا قطع قطعان 3 مستقيمات متوازية أو أكثر فإن أطوال أجزاء القطعين تكون متناسبة يا جماعة. لو عندك أهو عدة مستقيمات متوازية وقطعهم قطعين، الأجزاء دي متناسبة يا جماعة، إيه يعني؟ القطعة دي على دي تساوي دي على دي، أو دي كله على ده كله تساوي ده على ده، عادي أسميها متناسبة. طبعا إجابة إيه؟ صحيح. المضلعات متشابهة لها نفس لها الشكل نفسه، وليس بالضرورة أن يكون لها القياس نفسه. لو عندك مثلا مثلث مطابق الأضلاع، مثلث تاني مطابق الأضلاع أكبر شوية يا جماعة، ده يشابه ده، ليه؟ الزاوية كلها زي بعضها، مش شرط يكون الأطوال، تمام كده؟ تشابه، عايز بس إيه؟ الأضلاع متناسبة والزوايا متطابقة. إذا تشابه مثلثان فإن النسبة بين طولي كل ارتفاعين متناظرين تساوي النسبة بين طولي كل إيه؟ ضلعين متناظرين يا جماعة. طبعا ده برضه إجابة صحيحة يا جماعة، ومش كده وبس، لا بتساوي حاجة تانية كمان، بتساوي النسبة بين كل متوسطين يا جماعة، ده متوسط وده متوسطة، نفس الكلام، أو النسبة بين المحيط الأول إلى المحيط التاني، نفس الشيء بس برضه بتساوي النسبة بين ضلعين متناظرين يا شباب. إذا طابقت زاويتين في مثلث زاويتين في مثلث آخر فإن المثلثين متشابهان، برضه إجابة صحيحة. صورة النقطة B إذا كانت تقع على خط الانعكاس هي النقطة نفسها. يعني يا جماعة لو عندك مثلا الشكل هون زي كده مثلا، وعندك نقطة دي كده، انعكاس حول محور X، صورة النقطة دي فين؟ صورتها برضه هي نفسها بالظبط، تمام كده؟ يعني مثلا هنا البي وهنا تلاقي هنا البي شرطة نفس النقطة. إجابة طبعا إيه؟ صحيحة يا شباب. إذا كان مستقيما مثل دايرة فإنه يكون عمودي على نصف القطر، أدا يا جماعة مماس أهون، وده نص القطر بيكون ده زاوية قائمة. طبعا دي نظرية يا جماعة، طبعا نظرية، إجابة صحيحة. قياس الزاوية المحيطية يساوي النصف قياس القوس المقابل له. المحيطية يا جماعة اتفقنا قبل كده أهو، دي محيطية، لو دي مثلا دي ب50 إذا القوس يكون 100 على طول. القوس ضعف الزاوية أو الزاوية المحيطية نصف الإيه؟ نصف القوس يا جماعة. لكن المركزية تساوي القوس، المركزية تساوي القوس المقابل له. الأقواس المتطابقة القطعة المستقيمة التي يقع طرفها على الدائرة تسمى وتر، طبعا ده صح، دي برضه يا جماعة صح. الأقواس المتطابقة هي التي تقع في دائرتين مختلفتين ولا يكون لها القياس نفسه يا جماعة. طبعا إجابة إيه؟ هنا خطأ، لازم يكون لها القياس نفسه. القاطع هو مستقيم يقطع الدائرة في نقطة واحدة فقط، طبعا ده برضه خطأ. ومتعرف إيه يا جماعة ده؟ بتعريف المماس، مماس مستقيم يقطع الدائرة في نقطة واحدة بس، قلته من شوية يا جماعة، ده كده أسميه مماس. لكن القاطع يقطع الدائرة في نقطتين، هنا وهنا، ده اسمه القطع يا جماعة، لازم يقطعها في نقطتين. ارسم محاور التماثل يا جماعة، الشكل اهون. طبعا يا جماعة محور التماثل لازم يخلي الدايرة يقطعها أو الجزء الشكلي عندي بشكل عام يقطعه نصين قد بعض بالظبط. يعني تلاحظ كده مثلا أدا أهو هنا، ده كده محور تماثل يا جماعة، اللي فوق زي تحت بالظبط، ده محور تماثل وده محور تماثل وده يا شباب، كده كم محور؟ كده 4 محاور.
كده عندي 4 محاور تماثل. طيب بالشكل المقابل أوجد المركز وإيه يا جماعة ونصف القطر. اتفقنا مركز الدايرة عاملة ازاي يا جماعة؟ معاك دايرة بتقول لي إكس ناقص الإتش تربيع زائد واي ناقص كي تربيع بتساوي ار تربيع. طب هنا اكس بس تربيع فقط، معناها اتش بصفر وواي وكي بصفر برضه، يبقى صفر وصفر يا جماعة. طب نص القطر كام؟ يبقى ار لك ار تربيع، يبقى ار بتساوي 2، نص القطر بيساوي 2. نخلي الشكل المقابل أوجد قيمة إكس. تلاحظ عندك يا جماعة 8 و8 بيساوي بعض، إذا دي تساوي دي. أقول له كده 7 إكس ناقص 2 بتساوي 4 إكس زائد 3. طالما هنا يساوي هنا يساوي، وإذا عملتها تناسب برضه مفيش مشكلة صح، بس بتزود خطوة ملهاش لازمة تانية زيادة. هجيب الإكس مع بعض يا جماعة، ده هنا واللي يودي أرقام هنا، يبقى 7 إكس ناقص 4 إكس بتساوي 3 زائد كام؟ 2. عندك هنا 3 إكس بتساوي 5. اقسم يا جماعة الطرفين على 3 وعلى 3، فإكس بتساوي كام؟ 1.6 بالتقريب يا جماعة، تقريب. ارسم المسافات المشتركة يا جماعة هنا، ارسم المسافات مشتركة. طبعا ده يا جماعة كده ده مماس وده مماس كمان، تمام كده، وده كمان أعتبره مماس أهون وده مماس. إذا هنا 4 مماسات مشتركة. الشكل اللي بعده بيقول لي أوجد زاوية يا جماعة. طبعا زاوية رسمة ناقصة، بس هي زاوية إكس يعني مطلوب، إكس المطلوب. طبعا مجموع الزوايا المتجمعة على نقطة بتساوي كام كله؟ بتساوي 360. أقول له كده ميجر زاوية إكس يا جماعة دهيا بتساوي 360 طرح اجمع الباقي كله هنا 85 زائد 40 زائد 90، يعني 360 طرح نجمع كده 90 و80 يا جماعة 170 و40 كمان 210 و5 يبقى 215. اطرح من بعضه هيديني 100 كام؟ هذا 5 10 ناقص 5 ب5، 5 ناقص 1 هنا 4 145. ده اللي هي الإكس. السؤال يا جماعة التحويل بتاع التوصيل ما بيجيش بالشكل ده، ولكن يعني مشي الحالة كده، هكتب بس الإجابة جنب كل شيء وخلاص. بيقول لي تحويل هندسي يكبر الشكل أو يصغره يا جماعة. يكبره أو يصغره ده تحريف التمدد. خلي بالك ليس معامل التمدد، لا التمدد نفسه بس يا جماعة. إجراء تحويل هندسي على شكل ثم إجراء تحويل هندسي على الصورة، ده اسمه اسمه تركيب التحويلات الهندسية. تركيب التحويلات الهندسية. اتفقنا يا جماعة التعريفات مهمة جدا. تركيب التحويلات يا جماعة صورة منطبقة على الشكل نفسه يا جماعة، صورة منطبقة على الشكل نفسه نتيجة دوران أو انعكاس أو إزاحة أو تركيب أو إزاحة وانعكاس. تمام كده؟ لما تدور الشكل ويجي نفس شكل تاني، أو تعكسه ويجي نفس شكل تاني يا جماعة برضه يكون من شكل تاني، ده أسميه أسميه التماثل. ده التماثل. طبعا تغلب بين التماثل وتركيب الانعكاسين. النسبة بين هنا برضه اختلافات يا جماعة. النسبة بين أطوال أضلاع متناظرة لهم ضلعين متشابهين. قال لك النسبة بين أضلاع متناظرة ده معامل التشابه على طول، معامل التشابه. طيب ايه اللي اتلخبط مع ايه تاني؟ في حاجة تانية اسمها معامل التمدد. طب تعرفوا هو النسبة بين طول الصورة إلى طول الأصل. قال لك صورة إلى أصل يا جماعة، صورة إلى مش العكس يعني، معامل التمدد على طول. لكن أضلاع متناظرة يبقى ده معامل التشابه. تحويل هندسي ينقل الشكل، ركز في الكلام كده، ينقل الشكل يا جماعة. بدأ دي إزاحة من غير ما أكمل كلام، هو إزاحة. ينقل نقاط الشكل كلها إلى المسافة نفسها يا شباب واتجاه نفسه، ده الإزاحة. هي التي توازي أحد أضلاعه وطولها يساوي نصف طول ذلك الضلع. طبعا دي القطعة هي المنصفة يا جماعة المثلث. لما دي كده دي قد دي، وهنا يا جماعة دي بتساوي دي برضه، إذا ده يا جماعة دي نص الضلع المقابل، وتوازيه كمان، توازيه وتساوي نصه. دي اسمها القطعة المنصفة للمثلث. تحويل تدور به الشكل عام. شوف قال لك هنا تدور به كل نقطة من نقاط الشكل بزاوية معينة واتجاه معين بتعريف مين؟ الدوران. نعرف كل شيء بأول كلمة بس، تدور وتنقل. شوف اللي باقي. نسبة طول الصورة إلى الأصل. أهي يا شباب الصورة إلى الأصل ده تعريف مين؟ معامل
التمدد، متلخبطش بينه وبين معامل التشابه. تحويل هندسي يمثل قلب الشكل يا جماعة، قلب الشكل حول مستقيم، ده تعريف انعكاس على طول، انعكاس. زاوية يقع رأسها في المركز وضلعها نصفي قطر، ده نص قطر ده نص قطر يا جماعة، دي سماها زاوية ايه؟ مركزية. الزاوية المركزية. شوف السؤال التالي. بشكل مقابل أوجد قيمة إكس يا شباب. طبعا ده سؤال ده هعدي على واحد زيه بالظبط، هعيد تاني الكلام معلش. إكس هتساوي هنا، إكس كدرجة بتساوي نص مجموع القوسين يا جماعة، القوس ده زائد القوس ده اللي هو 68 زائد 122، يعني هتساوي نص 2 و8 ده 10، 2 و6 ده 8 يا جماعة، 1 9، يبقى هنا كان 190 نصها 95. في الشكل المقابل، طبعا ده نموذج تاني يا جماعة، النموذج الأولاني خلص خلاص. يريد عادل أن يقيس عرض النهر الصغير في عين الإيه؟ العرض يا جماعة، النهر أهون، ده العرض زي كده أهون مثلا. شوف مثلا تاني، تلاحظ المثلث ده يا جماعة ده يشبه المثلث ده، شبهوا بعض تمام. يبقى 22 دي اللي هي ده يا جماعة، ده اسمه 18 النظيرة لهم كل دول على نظيره بتساوي 10 تقسيم عرض النهر، أسميه مثلا ولتكن إكس، واضح كده؟ 22.5. هضرب يا جماعة تبادلي، يبقى 22.5 إكس بتساوي 10 في 180 في 18 ب180، يعني الإكس هتساوي يا جماعة 180 على 22.5. تعملها بالحاسبة تطلع معاك إيه؟ 8 ولا 6؟ غالبا 8. طب أنا مش متأكد من الحل، مش مشكلة خالص، أروح أشوف الإيه؟ الحاسبة كده كام. أقول له يا جماعة هنا 180 تقسيم 22.5 تساوي كام يا محترم؟ زي ما قلت يا جماعة، زي ما خمنت 8. الحل هنا إيه؟ 8. طيب السؤال التالي يا شباب، معامل تشابه مربعين 2 إلى 3، إذا كان المحيط أصغرهما 150 فإن المحيط الآخر يساوي كام؟ أقول يا جماعة 2 إلى 3، النسبة 2 إلى 3 بتساوي الأصغر. الأصغر فين؟ 150 مع فوق ولا تحت؟ 2 طبعا أصغر من ال3، بحطها فوق يا جماعة هنا، وده سميه إكس اللي هو محيط المثلث التاني. اختصر أو حل براحتك، ضرب تبادلي اللي يريحك، كله صح. لو قلت مثلا على 2 وعلى 2 دي فيها 1، دي فيها إيه؟ 75، ضرب 3 ب225. مقدار التماسك الدوراني في الثماني يا جماعة، قال لي ثماني، المقدار بكام؟ حوالي 360. اسمة الرتبة اللي هي 8 يا شباب، هتساوي هنا 45. السؤال اللي بعده بيقول لي في شكل المقابل قيمة إكس يا شباب. طبعا الدايرة كلها بتساوي 360 تمام كده. طيب ده 160 يا جماعة، يبقى الباقي كام؟ الباقي 360 ناقص 160، يعني هتساوي 200. تلاحظ عندك الوتر يساوي الوتر 4 و4، يبقى القوس يساوي القوس يا جماعة. المسافة دي كلها قياسها 200، قسمها على 2 يبقى دي 100 ودي 100. حل ب100 يا جماعة. في الشكل المقابل، إذا كان البي اس، لما يجيب لك يا جماعة بيانات زي كده حطها على الرسم، مش تخسر حاجة، حطها على الرسم أحسن. البي اس قال لي 12.5، الاس ار ب5 اهي، البي تي 15، مطلوب منك ايه؟ تي كيو، اعتبرها اكس يا شباب. اقسم ازاي؟ اقدر اقول له 15 اسمة اكس بتساوي 12.5 اسمة 5، ده صح. او اسم ده على ده يا جماعة يساوي ده على ده برضه صح. اقول لك هنا 15 اسمة اكس وخلاص بتساوي 12.5 اسمة 5. خلاص كده يا جماعة، ضرب تبادلي يبقى 12.5 اكس بتساوي 5 في 15 ب75، اقسم الطرفين على 12.5 هتساوي كام يا جماعة؟ هي هتساوي 6 غالبا، في الحاسبة هتجيب معاك بتساوي 6 عشان الحل. التحويل الهندسي أو تركيب تحويلات الهندسية يا جماعة يمثل شكل إيه؟
هل تمدد ولا دوران ولا إزاحة ثم انعكاس ولا إزاحة؟ تلاحظوا يا جماعة الشكل اتحرك مسافة معينة هنا، اتحرك مسافة ثم انعكس كده، حول مسافة ثم انعكس وهكذا يا جماعة، فهو إزاحة ثم انعكاس. أحاط إبراهيم حديقته الدائرية الشكل بالسياج إذا كان طول السياج 50 متر، ثم طول نصف قطر الحديقة يا جماعة. طب اللي عارف إن المحيط بيساوي إيه؟ المحيط بيساوي الدي في الباي. المحيط يا جماعة سي، الدي القطر كله يا جماعة، خلي بالك القطر كامل ده. فلما أقسم المحيط اللي هو 50 اللي بتساوي يا جماعة دي في الباي، لما أقسم على الباي طرفين جبنا الدي القطر كله، ثم أقسمه على 2 أجيب الإيه؟ النص. فأنا عشان ما تلخبطش نفسك أهو هقول لك الحاسبة 50 اسمة كام؟ اسمة باي. فين الباي يا جماعة؟ الباي هنا شيفت ال 10 أس إكس، جبت الباي خلاص. 15.9. طب أنا مش عايز ده، أنا عايز ده القطر كله يا جماعة، أنا عايز نص القطر. أقول لك أنا مرة أقسم على 2 كمان مش مشكلة، على 2 ب7.9. 7.9 يا جماعة. أقرب حاجة لها عندك إيه؟ طبعا التمانية بالتقريب، اختار 8. السؤال ده مكرر أكتر من مرة يا شباب. تماثل دوران الشكل المنتظم للثماني طبعا قلنا ب45. 360 اسمة كام؟ اسمة 8. صورة النقطة 4 و1 ناتجة عن انعكاس حول مستقيم واي بتساوي اكس. دي ما قلناها يا جماعة، احنا قلنا انعكاس حول محور اكس ثبت اكس وغير إشارة الواي، انعكاس حول محور واي ثبت واي وغير إشارة الاكس. طب حول واي بتساوي اكس، قال لي واي بتساوي اكس يا جماعة، بدلهم بس مع بعض، بدل مع بعض 4 و1 تبقى 1 و4، مش أي مشكلة خالص إن واي بتساوي اكس 1 و4. سؤال مزوجة يا شباب. أنا هحل السؤال طبعا عشان هو طويل شوية، هحله في مكانه خلاص. هنا أول سؤال بيقول لي إكس بتساوي كام؟ طبعا دي اسمها قطعة منصفة مثلث، قطعة منصفة في المثلث يا جماعة. دي 35 يبقى دي نصها يا جماعة، دي نصفها اللي هي كام؟ 17 ونص. الحل إكس هنا 17 ونص، نص 35. الانعكاس الذي يحول نقطة 3 وسالب 7 3 و7، إيه اللي حصل؟ ثبتنا الإكس أهي، إكس ثابتة، أغير بس إشارة الواي يا جماعة. انعكاس حول مين دون؟ حول محور إكس، حول محور إكس، لأن الإكس ثابت. المثلثان متشابهان في نظرية إيه؟ طبعا الزاوية دي بتساوي الزاوية، والضلع ده نظيره إيه يا جماعة؟ والضلع ده نظيره يا جماعة. يبقى 22 اسم 11 بتساوي 10 اسم إيه؟ أو 20 اسم 10. تمام كده؟ يعني زاوية ضلع زاوية، زاوية ضلع زاوية. أنا قلت غلط؟ قلت غلط. ده هو ضلع الأول يا جماعة، معلش. ضلع زاوية ضلع ضلع. شوف أنا بكتب صح بس قلت غلط. اس اي اس. طبعا الضلع جاي من كلمة سايد اللي هي الايه؟ ضلع. الزاوية يا جماعة انجل، انجل زاوية، يبقى ضلع زاوية ايه؟ الشكل المقابل إذا كانت سي دي بتساوي 12، سي دي يا جماعة ده كله بتساوي 12، وتر أهو بتساوي 12، فإن سي إي بكام؟ الجزء ده بس. شوف ركز، شوف إيه المطلوب مني. طبعا لما تلاقي عندك نص قطر عمودي على وتر، إذا هو ينصفه، يعني دي تساوي دي. طب ده كله 12 يبقى جزء نصه بس بيساوي إيه؟ بيساوي 6. التحويل الهندسي الذي ليس بتاع الطاقة يا جماعة. طبعا قلنا الانعكاس والتمدد، الانعكاس معلش أنا آسف، والدوران والإزاحة كلها تطابق. ليه؟ تحول الشكل زي ما هو، تحوله إلى نفس المسافات ونفس القطر بالظبط، لكن التمدد بيكبر أو يصغر. يبقى ده طبعا تعريف إيه يا شباب؟ ده تعريف التمدد. ليس إلا من تعريف الطاقة. ما اسمه تحويل إيه؟ اسمه تحويل تشابه. هنا الدائرة دي يا شباب معادلة دائرة مركزها كام؟ مركز اللي هو الاتش وكي. فين الاتش وكي يا جماعة؟ ده الاتش وده الكي، بس طبعا المعادلة فيها واي ناقص، تخلي ناقص ناقص 5، يبقى الكي عندك بسالب كام؟ 5. يبقى الحل اهو 4 زي ما هي وسالب 5 يا جماعة. المعادلة الأصلية فيها إيه؟ إكس ناقص اتش، وفيها كمان واي ناقص كي، سالب أساسية في المسألة. معامل التمدد الذي ينقل النقطة يا جماعة 4 وسالب 1، النقطة 8 وكام؟ 8 و2 يساوي كام؟ دي يا جماعة 4 بقت 8. عملنا إيه؟ ضربنا 4 في 2 بقت 8، وضربنا سالب 1 في 2 بقت سالب 2، يبقى بيساوي هنا كام؟ 2. في الشكل المقابل كمان إكس تساوي كام؟
طبعا يا جماعة الزاوية الأولى زاوية اللي هي ال HF، الزاوية دي كده هي يا جماعة دي، والزاوية دي مالهم؟ لهم نفس القوس اللي هو ده، إذا مثال في القياس الزاوية دي تساوي الزاوية دي يا جماعة. خلاص كده بقول له 10 إكس ناقص إيه؟ 10 إكس ناقص 4 هتساوي 8 إكس زائد 6. هات الأرقام مع بعضها والرموز مع بعضها يا شباب، يبقى عندك هنا 2 إكس بس، 4 تروح بالموجب بتساوي 6، اقسم على 2 الإكس هتساوي كام؟ 3. صورة النقطة 4 5 وسالب 4 بدوران، هنوصل الأصل بزاوية كام؟ 90. لما يقول لي يا جماعة أقول لك أذكرك تاني بيها، زاوية 90 أعمل إيه؟ اضرب الواي في سالب وبدل، هتبقى عندك لما اضرب في سالب بقت 4 موجب، 4 صح وايه و5 وبدلت بس. لو قال لي زاويه 270 اضرب الاكس في سالب وبدل. لو قال لي زاويه 180 يا جماعه زي ما هي وغير اشارات بس، 180 تبقى عندك الاكس والواي هتبقى سالب اكس سالب واي، فاهم كده؟ نفس الاماكن ولكن تغير الاشارات بس. ممثلين يا جماعه متقاطعان خارج الدايره طبعا بيكونوا ايه؟ متساويين في القياس او في الطول. فإذا ده تساوي دي يا جماعة، هقول اكتبها ازاي؟ هقول له هنا 5 إكس ناقص 9 هتساوي 7، هتساوي إكس 7 زائد إكس مثلا، هات إكس مع إكس رقم مع رقم يبقى 5 إكس ناقص إكس بتساوي 7 زائد 9. يبقى هنا يا جماعة 4 إكس بتساوي 16، أما أقسم الطرفين على 4 على 4 الإكس بتساوي كام؟ 4. ده المطلوب. طبعا السؤال ده مقال هنا صح وخطأ يا جماعة، سؤال صح وخطأ. عدد محاور التماثل للشكل ده 2. فين يا جماعة الاتنين؟ هو واحد بس كده، اقطعه بس كده فقط، ده محور تماثل فقط. لكن لو قطعت كده هل اللي فوق زي اللي تحت؟ لا، هو واحد فقط، يبقى ده غلط. السؤال ده خطأ. في الشكل المجاور اكس بتساوي 6. هنا يا جماعة اكس بتساوي 6، والله احسب واشوف. اضرب الاكس في 6 ب6 اكس. طبعا قال لي هنا صح ولا خطأ؟ 3 في 8 ب24. اما اقسم يا جماعة على 6 وعلى 6، 24 على 6 فعلى 4. اذا دي برضه اجابة ايه؟ خاطئة. تركيب انعكاسين حول مستقيم متقاطعين يكافئ الدوران، صح يا جماعة طبعا. ده هو عندنا قلت قبل كده ده من المتقاطعين. لو هنا شكل تعكسه هيجي مثلا كده يا جماعة، ثم انعكس تاني كأن عملت دوران بمقدار كام؟ ضعف الزاوية دي يا جماعة، ضعف الزاوية. إذا أجريت إزاحة للشكل وفقا للقاعدة يا جماعة إكس واي أصبحت إكس ناقص 3 وواي زائد 8، ثم أجريت له إزاحة أخرى معناها إكس زائد 3 واي ناقص 8، عملت إيه؟ لاحظ هنا ناقص 3 زائد 3 زائد 8 ناقص 8، عكس الشيء بالظبط. أنا عملت الحاجة وعكسها، هرجع الشكل الأصلي. إجابة صح، كان الشكل زي ما هو ما اتغير. في الدائرة المجاورة يا جماعة ال واي زد تساوي أو تطابق دبليو إكس. القوس يا جماعة ده القوس ده واي زد هيساوي القوس إكس ودبليو إكس. طبعا إجابة غلط يا جماعة، ده بالنسبة للأطوال، لكن القياس حاجة تانية خالص. الأطوال طبعا مختلفة، مستحيل القوس ده يساوي القوس ده. يعتبر التماثل نوع من أنواع تحويلات التطابق، صح؟ صح يا شباب، التطابق بالظبط. إذا كان معامل التمدد نص فإنه تكبير، لا غلط. التمدد يا شباب أقل من الواحد زي كده أسميه تصغير، أكبر من الواحد يسمى تكبير، يساوي واحد يسمى إيه؟ تطابق، يسمى تطابق. إيه طبعا الأسئلة يا جماعة زي دي ما بتجيش في الامتحان ولكن هنحلها مع بعض برضه. بقول هنا مثل يا جماعة الشكل ABC، بس احتمال ممكن في مسائل الناس بتجيبها خصوصا في مدارس البنات. قال يا جماعة الشكل مثله وصورته ناتج عن تمدد مركزه كام؟ نقطة الأصل ومعامله 2. يعني هجيب يا جماعة الصور دي الإيه عندك أهي، المعامل الآر بتساوي 2، يبقى نوعه إيه يا جماعة دون؟ طبعا تكبير، نوعه تكبير لأن هو الآر أكبر من الواحد. الإيه شرطة بتساوي كام؟ اضرب يا جماعة 2 هنا في كله، أضرب المعامل في النقطة كلها يدينا -4 و-4. طب النقطة بي شرطة كام وكام؟ اضرب في -2 يبقى -2، 2 في -2، 2 في 2 بكام يا جماعة؟ 4. ركز شوية. سي شرطة
اضرب بره يا جماعة في 2 هنا وهنا، يبقى 4 وكام؟ 4 و1 و2، معلش أنا آسف، أنا اللي مش مركز. نحاول نرسم كده مع بعض يا جماعة. نرسم الأول، نحط النقاط الأصل ونرسمه، ثم الصورة A -2 وسالب 2 يا جماعة. هو طبعا سالب 2 مش هحط الأرقام عليها، عادي معروفة. أقدر أقول له كده طالما هي مثلا كلها أعداد، ولا خليها يعني مش مشكلة. -2 وسالب 2 يا جماعة تحت، دي اللي هي A. B -1 سالب 1 و2، على -1 و2 فوق يا جماعة. B C 2 من X 1 من Y، ده C. أوصل كده مع بعض، نوصل. طيب نرسم يا جماعة الصورة، يلا مع بعض كده نرسم الصورة برضو. A شرطة -4 وسالب 4 يا جماعة. -4 من هنا، 1 2 3 4، -4 تحت، 1 2 3 4 هنا كده، ده A شرطة. B شرطة -2 من X أهي، و4 فوق، 1 2 3 4 هنا كده يا جماعة B شرطة. طيب C شرطة 4 و2، 4 بموجب، ده 1 2 3 4 من X و2 فوق، 1 2 أهي، دي C شرطة. نوصل كده يا شباب بعضها، وصل مثلا السي بالبي، سي شرطة، بي شرطة بالاي، الاي شرطة مين؟ بالسي. ده يا جماعة الأصل والصورة، واضح كده؟ شوف كده السؤال اللي بعده بيقول ايه. أكمل. شكل المجاور يا جماعة إذا كان ميجر القوس، قياس القوس كيو تي اس، كيو تي اس ده كله يا جماعة، ده كله بيساوي 238. طيب المكتوب أوجد زاوية ار كيو اس، ده يا جماعة ار كيو اس أجيبها إزاي؟ دي بتساوي نصف القوس المقابل ليها، نصف القوس ده يا جماعة ده هو ده من الاس للكيو، نص. لازم أجيب ده الأول، أجيب القوس يا جماعة ده إزاي؟ أقول له ميجر القوس كيو اس بتساوي 360 طرح 238 هتساوي، هذا 10 ناقص 8 2، 5 ناقص 3 يا جماعة 1، 122. يبقى ده كده 122. الزاوية دي نصه، يبقى أقول له كده ميجر زاوية، طبعا ده قوس مش زاوية يا جماعة، زاوية الار كيو اس المطلوبة بتساوي نص القوس اللي هو كيو اس، هتساوي نص في 122. في 120 نصها 60 والاتنين نصها 1، يبقى 61. طبعا في سؤال المقالة يا جماعة الخطوات مطلوبة، كل خطوة عليها درجتها. هنا بيقول لي في الدائرة R أوجد ميجر القوس يا جماعة، برضه قياس القوس اللي هو ADB، ADB من أول دي يا جماعة كل ده. هتلاحظ عندك كده مثلا القوس من أول A لحد السي نصف دايرة، ده كده يا جماعة يعني 180 درجة لحد هنا كده. والباقي ده أجيبه إزاي؟ الجزء الباقي الزاوية دي يا جماعة 63 هتساوي دي تكون الرأس، دي بتكون دي بالرأس إكس، حرف إكس أهو، دي كمان 63. يبقى القوس برضو كام ده يا جماعة؟ 63. أقول له كده ميجر القوس اللي اسمه ADB يساوي ميجر القوس معلش AC، مش هتفرق بقى AC من هنا، من هنا كله 180 زائد ميجر القوس برضو التاني اسمه AC. الأول يا جماعة بتساوي 180 والتاني بتساوي كام؟ 63 تكعب بالرأس. نجمع بس مع بعضه على 3 6 و8 14، يبقى 200 100 كام؟ هذا قلنا معلش تاني 3 هنا 6 و8 14 مع دي 243 درجة. هنا يا جماعة شغل حتى تركيز شوية، معلش تركيز. لما يطلب مني معامل تشابه أو معامل تمدد أعمل إيه؟ ركز. معامل تشابه يا جماعة من A B C إلى X Y Z. أركز يا جماعة هنا التشابه أجيب من الأصل على الصورة، لكن التمدد الصورة على الأصل. فهنا قال لي الأصل A B C اللي هو الكبير يا جماعة ده، أقول له هيساوي كام؟ هيساوي 6 على نظره كام يا جماعة؟ 3. طب عرفت إزاي؟ طبعا هو مفيش أصلا غير الرقمين دول بس،
ولكن الاي بي هنا، الاي بي اللي هو 6 يا جماعه اهو، نظيره هنا برضه من العباره دي اكس ايه اكس واي. دي مفتاح الحل في اي مساله، خلي بالك، هي عباره تشابه يا جماعه، مفتاح الحل. طبعا ما كانش الحل، قلنا هنا 6 على 3 هتساوي ايه؟ 2. شكل المجاور يا جماعه قيمه، اذا كانت كي جي مماس الدايره اوجد قيمه اكس. طبعا لو ده مماس يبقى ده يا جماعه ده هو تربيع، هي 6 تربيع هتساوي الجزء الصغير اللي هو 4 ضرب القوس كله، الوتر كله يا جماعه، الجزء ده كله اللي هو 4 زائد اكس. 4 زائد الاكس. اقول تاني، يبقى 6 تربيع هتساوي 4 ضرب الكل، دي ب 36 يا جماعه، هي 36 بتساوي 4 في 4 16 زائد 4. طبعا هضرب 4 مره هنا و4 مره هنا بالتخزين التوزيع. حد الضرب ده يا جماعه، يبقى عندك 20 بتساوي 4 اكس. لما اقسم على 4 وعلى 4 الاكس بتساوي كام؟ 5. مركز الدايره يا جماعه 2 و3 ونصف قطره 6. اكتب معادله الدايره. تمام. المعادله اول حاجه مع المعادله الاصليه اللي هي اكس ناقص اتش تربيع زائد واي ناقص كي تربيع بتساوي ار تربيع. تمام يا جماعه. يبقى اكس ناقص اتش بكام يا جماعه؟ ب2. طبعا قلت اكس ناقص على طول، ناقص في القانون 2 تربيع زائد واي ناقص الكي بكام؟ ب3. يعني لو كان يا جماعه دي سالب 3 يبقى خلي دي موجب، خلي بالك. تربيع ار تربيع يا جماعه نص قطر 6، يبقى القطر كله التربيع بكام؟ 36. في ناس بتحلها 9 تجيب ده قطر، تقوم تجيب 3 وتربعها تقول 9. لا، هنا يا جماعه جاب نصف القطر. نصف القطر بكام؟ ب6. اربع نص القطر 36. تمام كده. الشكل المجاور المثلث اي بي سي جايب لي يا جماعه بيانات لازم احطها على الرسم، الشغل ايه؟ شغل دقيق شويه، ركز معايا. يلا البي اي ب6، بي اي يا جماعه دي ب6، البي سي كله، بي سي اللي هو ده كله يا جماعه ب15، يعني دي 6 يبقى دي 9 طبيعي، اطرح من بعض دي 9. طيب الاي دي ب8، الدي سي ب12. 12 يا جماعه. قال لي السؤال حدد اذا كان الدي اي يوازي اي بي ولا لا. ده يا جماعه هل ده يوازي ده ولا لا يا جماعه؟ هل يوازيه؟ اعمل ايه؟ امتى يوازيه؟ لو 6 على 9 تساوي 8 على 12، او 6 على الكل 15 تساوي 8 على الكل تساوي 20 يا جماعه، عادي. اخد اي اتنين مع بعض حسب الترتيب واشوف. لو عندي مثلا 6 على 9 اقول له هل يا جماعه علامه استفهام كده فوق استفهام، بس لسه ما شفتهاش، هتساوي 8 على 12 ولا لا. اما اختصر دي يا جماعه كده واقسم دي مثلا على 3 وعلى 3 هيديني 2 على 3، وهنا اقسم على 4 وعلى 4 هيدينا برضه يا جماعه 2 على كام؟ على 3 متساوي لسه، ودي صح. اذا اقول له ايه؟ متوازيان يعني. او تقول له ال A B اللي هو عايزه يوازي ال D E. السؤال التاني يا جماعه، طبعا ده نموذج تاني، طبعا كده خلصنا اكتر من نموذج اهو، يمكن 3 نماذج. شفت النموذج كام؟ بيقول لي هنا يا جماعه ايه؟ السؤال ده ممكن يلخبط اي حد، محتاج تركيز شويه. شكل مقابل ABCD يشابه المثلث XYZ، إن معامل تشابهه الشكل من كذا إلى كذا يا جماعة. ده الصح وده مش مع ده، خلي بالك، أمشي مع ده. من تشابه من WXYZ إلى ABC. طبعا عارفين ده يشابه ده يبقى ده برضه يشابه ده حسب ما هو قال لي. آخد الشكل أبدأ ب WX الأول يا جماعة، ب WX الأول هو الشكل الصغير الأول. الصغير عندك مثلا الزاوية دي الضلع ده 15 وده 5 يا جماعة. عرفتوا ازاي ده نظر ده؟ الزاوية نفس الزاوية والزاوية نفس الزاوية. هقول له 15 معلش أنا آسف، لا 5. 5 اسمه 15. ليه قلت 5 الأول؟ ال5 تبع الدبليو إكس يا جماعة الصغير هتساوي كام؟ تلت. لما أقسم ده يا جماعة هيديني تلت. أنا بعمل إيه يا جماعة؟ أقسم من الأصل للصورة، من الأصل ذكر الأول، أقول الأول. لو قال لي معامل تمدد لا أجيب الصورة على الأصل. لو تمدد اعكس، هات الصورة على الأصل.
مستطيلان متشابهان معامل التشابه بينهما 3 و1. إذا كان محيط المستطيل الكبير، أعمل يا جماعة النسبة الأول أهو 1/3. الكبير يا جماعة تحت مع 3 تحت 21. طب الصغير يبقى إكس فوق. ضرب التبادل أو اختصر الأول، اختصر على 3 على 3 يا جماعة، طبعا فيها كام؟ فيها 7. إكس في 1 ب7. إيه الحل؟ بيساوي إيه؟ 7 طبيعي. ضرب التبادلي إكس في 1 1 في 7. في الشكل المقابل تكون قيمة إكس في كام يا جماعة؟ قيمة إكس هنا طبعا عندك هنا مثلثين، واحد كبير اللي هو الكيو اس في، والصغير اللي هو الار اس تي يا جماعة. اقسم كده على نظيره. الضلع مثلا 5، نظيره هنا 3. طبعا ده ضلع الكبير. الكبير هنا بكام؟ بإكس، نظيره 12. أقدر يا جماعة أختصر على فكرة بالمضرب، أختصر عادي على 3 وعلى 3 برضه عادي. فيها ال4 هنا وده فيها ال1، يبقى إكس ضرب 1 بإكس. 4 ضرب 5 بتساوي 20. الحل 20. في الشكل المقابل يا جماعة قيمة إكس بكام؟ تلاحظ الأسئلة كلها بقول لك قيمة إكس. سنة أولى باختصار كلها قيمة إكس. طبعا دي اسمها قطعة منصفة يا شباب، بتساوي نصف الضلع المقابل ده وتوازيه كمان. طب التسعة نصها كام؟ 4.5. في الشكل المقابل يا جماعة إذا كان الجا اتش قطعة منصفة، جا اتش طبعا دي يا جماعة نصف قطعة منصفة، تمام؟ فإن طول إكس بكام؟ طبعا دي نصف ده يا جماعة، يبقى دي كلها ب10، ضعف 10. قطعة منصفة بتساوي نصف الضلع المقابل لها وتوازيه. أول ما تلاقي يا شباب في سؤال زي كده تشابه ضلع يساوي ضلع تاني، دي تساوي دي، إذا دي كمان دي تساوي دي كمان. تمام كده؟ يعني هقول له الأربعة إكس ناقص 6 بتساوي 3 إكس زائد 2. هد هنا بقت إكس بس، 4 إكس ناقص إكس 3 إكس بإكس واحدة. ودي الطرف ده برضه موجب يا جماعة بتساوي إيه؟ 8. الحل 8. السؤال بيكرر نفس الفكرة تاني أهو يا جماعة. تلاحظ ده بيساوي ده، ده يساوي ده، إذا ده يساوي ده يا جماعة. حتى 4 إكس هنا بقت 2 إكس. ودي 5 هناك بإشارة موجب على 3 بقت كام؟ 8. اقسم على 2 وعلى 2، الإكس هتساوي إيه؟ 4. بيقول يا جماعة هنا قيمة إكس تساوي كام؟ طلعت عندك ده اسمه متوسط يا شباب. اتفقنا قبل كده في حالة التشابه يا شباب إيه اللي بيحصل؟ ضلع على نظيره يساوي ارتفاع على ارتفاع، منصف على منصف، متوسط على متوسط يا جماعة. أنا هقوله هون 10 المتوسط الأولاني، اسمه التاني يا جماعة إكس. ترتيب مهم. تساوي الضلع 15 على مناظر له اللي هو كام؟ 12. هضرب يا جماعة تبادلي، وأقدر برضو قبل ما أضرب أختصر الأول. مثلا دي على 5 ودي على 5، دي فيها 2 ودي فيها 3، وإكس كمان على 3 فيها 1 على 3 فيها كام؟ ال4. إكس ضرب 1 بإكس، 2 في 4 بتساوي 8. في الشكل المقابل يا شباب دون بقول لك هنا برضو إيه قيمة إكس. تلاحظ عندك ده منصف زاوية، نفس الكلام بالظبط. يبقى المنصف الأولاني على المنصف التاني اللي هو إكس بتساوي الضلع اللي هو 12 على نظيره اللي هو كام؟ ده 18 ولا كام؟ أنا بصراحة مش شايف. طب نكبر بس على الشكل ثواني. على 15 غالب 15. اختصر يا جماعة. طبعا لو انت عارف الفكرة بس وخلاص، حتى لو انا عامل اجابة غلط مش شايف بصراحة الارقام. اختصر على 3 وعلى 3، دي فيها 4 ودي فيها 5. على 4 مع ال4 يا جماعة برضه هنا فيها الاتنين. 2 في 5 بكام؟ ب10. الحل عندك حسب الارقام اللي شايفها بصراحة قدامي 10، لكن انت اعرف الفكرة وحل بقى بأي اي ارقام. هنا بقول يا جماعة قيمة اكس بتساوي كام؟ طبعا ده برضو ده منصف زاوية. عارف المنصف بعمل ايه يا جماعة؟ اقسم ال15 على اكس بتساوي ال10 على 4. ضرب تبادلي او اختصر على 5 على 5، دي فيها 3 فيها 2 على 2 على 2 يا جماعة، دي فيها 1 دي فيها 2. يبقى 2 في 6، اكس في 1 تساوي 3 في 2 ب6. فين ال6 اهي. شرطة نقطة 4 و1 بانعكاس على محور إكس. اتفقنا حول محور إكس ثبت الإكس يا جماعة وغير الواي، تبقى 4 وسالب 1. 4 وسالب 1 فين هي أهي.
صورة النقطة 5 و3 بانعكاس على محور واي، أثبت الواي وغير الإكس تبقى -5 و3. -5 و3. إزاحة النقطة يا جماعة 2 و-1 حسب القاعدة دي. الإكس أصبح إكس ناقص 2، اطرح من دي يا جماعة 2 ناقص 2 0. طيب واي زائد 1، طب -1 زائد 1 برضه 0، يبقى 0 هو 0. لتدوير النقطة 3 و4 بزاوية 270 بعمل إيه يا جماعة؟ 72 يا شباب طبعا عارفين، أضرب الإكس في سالب وبدل. بدي يا جماعة -3 وبدل يبقى 4 و-3. 4 و-3. صورة النقطة إكس 5 و3 بانعكاس حول محور واي ثم إزاحة وفقا للقاعدة. لا دي يا جماعة نحتاج بقى إيه تركيز عشان منغلطش. نرفعها فوق شوية كده نحلها مع بعض يعني كده. انعكاس يا جماعة حول محور إيه؟ واي. يبقى أنا هثبت الواي وغير إشارة الإكس، أصبحت -5 و3. طب عايز منها إيه تاني؟ ثم إزاحة وفقا للقاعدة يا جماعة. الإكس أصبحت إكس زائد 2، يعني -5 زائد 2 هيديني -3. والواي واي زي ما هي واي، حطها زي ما هي يا جماعة 3. يبقى الحل عندك بكام؟ -3 و-3. فين هي؟ عدد محاور تماثل المستطيل يا جماعة كام؟ مستطيل. أدا مستطيل يا جماعة، محاوره كام؟ أدا 1 وأدا 2، بس 2 فقط يا جماعة، 2 فقط. طبعا ده ليس محور تماثل. تماثل دوران المربع 4. مربع يا جماعة طبعا عارفين مربع له هدا 1 كده 2 3 4 محاور أهو تماثل. تمام كده. يبقى اختار في المربع إيه؟ فين 4 أهي. عدد محاور تماثل الشكل ده يا جماعة كام؟ يعني إيه؟ كم خط أعمله هنا بحيث يبقى اليمين زي اليسار أو الأعلى زي الأسفل. هذا 1 يا جماعة أهو، اليمين زي اليسار بالظبط. لو عملت كده يا جماعة أفقي، هل اللي فوق زي تحت؟ لا، هو 1 بس يا شباب. لو عملت مثلا كده في الزاوية طبعا برضه لا يا جماعة، مستحيل. هو 1 فقط. طيب الشكل اللي بعده يا جماعة اللي تحت منه، عدد محاور تماثل الشكل ده بكام؟ لو قسمت كده يا شباب اللي فوق زي اللي تحت، ولو قسمت كده برضه اليمين زي اليسار، يبقى هما 2 فقط. هنا 2. صورة النقطة 2 و4 بتمدد مركزه نقطة الأصل ومعامله نص. طالما قال المعامل بنص اضرب المعامل في النقطة. نص في 2 ب1، ونص في 4 ب2. 1 و2 يا جماعة الحل الصح. 1 و2. في الدائرة ام يا جماعة طول قطرها 16 يكون طول نص القطر كام؟ القطر 16 يبقى نص القطر بكام؟ نص 16 ب8. نص 16. بشكل مقابل تسمى الدائرتين يا جماعة دول ايه؟ دول اسمهم متحدثها المركز، لهم نفس المركز يا جماعة، أقول لهم متحدثها المركز. قمة إكس بشكل المقابل، طبعا دي يا جماعة مجموع زوايا متجمعة حاجة نقطة بتساوي 360. اجمع بس 105، أقول له إكس بتساوي أهي 360 طرح. اجمع 145 و160، 140 و160 يا جماعة. أدا كده أقول 200. يبقى 200 وإيه عندك؟ 200 عندك هنا 5 و5 210. 210 اطرحها من 360 يدينا 50. ادينا 50. تطرح بالحسبة بتاعتك انت حسب ما يترقى لك. سؤال انا بكرر تاني برضو، الطلب هنا بس القوس بقى، هنا القوس. بشكل مقابل قياس القوس الأكبر جي ال اتش. جي ال اتش ايه هو ده يا جماعة؟ ده كله ده طبعا نصفه، ده نصفه ب 180 ده بس لحد كده بس 180. طب وده اجيبها ازاي؟ اطرح 180 ناقص 120، أو من الأول خالص ده بيساوي ايه يا شباب؟ 360 ناقص القوس ده الجزء ده. طب ده بكام؟ ده قوس يساوي المركزية، القوس اللي يساوي الزاوية المركزية المقابلة 322. أقول له القوس ده بيساوي 360 طرح 122 مرة واحدة وخلاص. هيدينا طبعا ده 200 كام؟ 38. يعني الحل أكثر من طريقة يا شباب، دي أحد الطرق الأسهل. السؤال التالي يا شباب بيقول لي هنا برضه قيمة إكس بكام؟ السؤال ده يعتبر مقرر برضه نفس الفكرة تاني. على فكرة ممكن تحل السؤال ده من غير ما تحسب، ولكن نحسب برضه تاني. أنا زاوية منعكسة أكبر من 180، بس أنا عندي هنا زاوية للأسف، معلش تاني مع بعض. أجمع 70 و50 يا جماعة. 70 زائد 60 ب130 و5 يبقى 135 يا جماعة. اطرحها من كام؟ من 360. يلا ده 5. 5 ناقص 3 ب2. تمام كده. 3 ناقص 1
بضرب 2 يا جماعة يبقى 225. شكل المقابل قيمة إكس، الوتر يساوي الوتر 7 و7 يبقى القوس والقوس يا جماعة، يعني 5 إكس بتساوي 105، اقسم على 5 وعلى 5 هيديني هذا فيها 2 ودي فيها 21. السؤال التالي يا جماعة، شكل المقابل نص قطر عمود على إيه؟ على وتر، طبعا بنصفه. قال لي هنا سي دي بتساوي 20 كلها 20، عايز السي إي الجزء ده بس، طبعا بتساوي إيه؟ 10 نصف القوس. الزاوية المحيطية نصف قياس القوس المقابل ده، بيقول لي هنا زاوية بي بكام؟ طبعا دي 60 يا جماعة، دي ب30 يبقى الحل 30. شكل المقابل ده سؤال مهم جدا، اللي جاي مهم جدا يا جماعة. ده اسمه شكل رباعي محاط بدائرة أو رباعي دائري. الشكل الرباعي الدائري يا جماعة اللي يميزه الشكل الرباعي الدائري إن كل زاويتين متقابلتان متكاملتان، يعني الإس واليو مجموع 180 درجة، الآر والتي 180 درجة. طب الآر قلب 120 يا جماعة، طلب منك إيه؟ التي، قول له 120 من 180 هيدينا 60، أختار 60. شكل المقابل يا جماعة معامل التشابه، ركز في الحتة دي يا جماعة، معامل التشابه أهو. أعمل إيه؟ شوف الأصل على الصورة، لو قال لك تمدد يبقى صورة على أصل. بقول الكلام كذا مرة عشان عارف الناس بتغلط فيه تاني. طيب أقسم إيه يا جماعة؟ اقسم إيه ضلع على نظيره، بس أبدأ من المثلث الأول ABC. هنا طبعا هو مش جايب هنا يا جماعة على فكرة ال ABC، أنا هغيرها لك، أنا هعتبره مش موجودة خالص. هعتبر الأولاني ده هو اللي هو ال NQP هو الكبير، خلاص كده، والتاني حسب الترتيب برضه يا شباب يبقى ال RST. تمام كده من ده إلى ده. طب ناخد مثلا وليكن الضلع ان كيو مع الضلع المناظر اللي هو يا جماعه ان كيو مع مين؟ مع ار اس، يبقى 12 ونص قسمة 10. لما اقسم على 10 اكتب الرقم زي ما هو وحرك الفصل خطوة واحدة يسار تيجي هنا، او 1.25 يا جماعة اللي هو ده. سؤال صح وخطأ. إذا تشابه مضلعان فإن أضلاعهم المتناظرة تكون متطابقة. شرط يا تكون متطابقة؟ لا طبعا، ده في التطابق بس، ده في التطابق، في التشابه بتكون إيه؟ بتكون متناسبة. بدل ما احط اجابه متطابقه اقول له ايه؟ متناسبه. الصح ده الصح، بس كده يبقى ده غلط. الشكل المقابل يا جماعه الاكس ام على اكس ان بتساوي ام واي على اكس اكس زد. والله نشوف اكس ام اهي على اكس ان يا جماعه، الجزء ده على ده بيساوي ام واي، اقول له ام واي مثلا ماشي، او الصح تساوي ان زد. هو كاتب ان زد هنا؟ لا كاتب اكس زد يا جماعه، كاتبها اكس زد، طبعا ده غلط. الازاحه تحافظ على الابعاد وقياس الزوايا. صح يا جماعه، مش الازاحه بس، ازاحه وانعكاس ودوران بيحافظوا على مين؟ على قياس الزوايا والابعاد. اما التمدد يحافظ على الزوايا فقط، ولا يحافظ على ايه؟ ولا يحافظ على الابعاد الاطوال. اذا كان معامل التمدد يا جماعه 3.5 فانه يكون تكبير، طبعا ده اكبر من الواحد، تكبير صح. تركيب انعكاسين حول مستقيم متوازيين يكافئ دوران. هنا يا جماعه بكده اهو، ده وده، هنا زاويه مثلث اعكسه مثلا هنا جه كده، عكسه تاني رجع اصلا يا جماعه اهو، ده يكافئ ايه؟ يكافئ ازاحه مقدارها ضعف المسافه دي يا جماعه، اكس يبقى 2 اكس. يبقى لما يقول لي متوازيين يكافئ ازاحه، طبعا ده غلط. طب امتى يكافئ دوران؟ اذا كانوا متقاطعين. قياس نصف الدائره يساوي 180، طبعا اجابه صحيح. في الدائره القطر هو وتر يمر بالمركز يا جماعه، طبعا صح، القطر ما هو الا وتر يمر بالايه؟ بالمركز. سؤال رقم 8، عدد المماسات المشتركة التي يمكن رسمها في الدائرة يا جماعة دهون هما إيه؟ 2 مماسين، طبعا إجابة صح. هذا مماس أهون، ده واحد كده والتاني كده يا جماعة، 2 فقط مشتركين، إجابة صحيحة. سؤال يا جماعة مقالي، في الشكل المقابل ده هو اللي هو المثلث بي كيو ار، إذا كان جاب لي بيانات حطها على الرسم بسرعة. الاس ار ب2.5، قال لك التي كيو بتساوي 3، بي تي ب7.5، بي تي 7.5. وقال لي كمان يا جماعة إن الاس تي يوازي الار تي، أوجد بي اس أعتبرها مثلا بتساوي اكس. هعمل إيه؟ اقسم ضلع على نظيره، مثلا ده على ده يساوي 3 على 7 2.5 صح، أو 7.5 على 3
هتساوي اكس على 2.5 برضه صح يا جماعة. أنا قلت 7.5 أهو على 3 هتساوي اكس ده على ده، تساوي ده على ده، اكس على 2 وإيه ونص، وضرب تبادل يا جماعة. يبقى 3 اكس بتساوي 2.5 ضرب 7.5، يبقى اكس بتساوي كام يا جماعة؟ اضرب دول واسم على 3، اضرب واسم على 3. نضرب بالحاسبة عشان الوقت بس سريعا. فين الحاسبة؟ أقول له 2.5 ضرب 3.5 اسمت، لا أنا غلطت هنا معلش، ضرب 7.5 مفروض، ضرب 7.5 هتساوي كام؟ اسم 3. أقول له اس تي كمان 6.25 يا شباب. الحل عندك أهو بتساوي 6.25. ده إجابة السؤال النموذجي. يلا يا جماعة السؤال اللي بعده. بيقول لك هنا بين إذا كانت شكل له محور تماثل أم لا، وإذا كان كذلك ارسم إيه محور. طبعا ده يا جماعة مثلث من طابق الأضلاع، أضلاع ضد بعضها، مش مصدق اسمه بالمسطرة عادي، تمام كده. طيب ارسم ازاي يا جماعة محور التماثل؟ طبعا هرسم ده من هنا كده إلى منتصف الضلع المقابل له، وده كمان من هنا إلى منتصف الضلع المقابل له يا جماعة زي كده. يعني ده مثلث من طابق الأضلاع زي كده يا شباب. السؤال الثاني بيقول لي إذا كان مضلع يحيط بدائرة أوجد قيمة إيه؟ قيمة إكس ثم أوجد محيط الشكل. يلا يا جماعة اتفقنا قبل كده لما تلاقي ممثلين متقاطعين خارج الدايرة بيكونوا متطابقين، يعني مثلا دي 17 إذا ده كمان 17. طب بس ده كله 27 يا جماعة، يبقى الباقي كام؟ الباقي 10، يبقى ده 10، إذا دي كمان 10. طيب ده 14 يا جماعة، يبقى ده برضه 14. طب ده 2 إكس، أقول له كده ال 2 إكس بتساوي 14، اقسم على الاتنين وعلى الاتنين، إكس بتساوي كام؟ 7. جبنا الإكس يا جماعة. طيب هات محيط الشكل، المحيط بيساوي إيه؟ ده كله 27. طب ده 17 زائد يا جماعة 14 كمان، يعني 31. 31 والضلع التاني 10 و14 24. هتساوي كده مع بعض 4 و1 عندك 5 و7 12، يبقى عندك 3 و3 6 و2 8 يا جماعة. طبعا شغال بالإنش، يبقى 82 إنش. اللي بعده بيقول لي يا جماعة في شكل مجاور معامل التشابه يا جماعة، معامل التشابه. طب مين إلى مين يا شباب؟ ذكر الأول إم إن أهو، إم إن بيكون الأول، يبقى من الكبير للصغير. طب من ده لده هتساوي كام؟ آخد مثلا الأضلاع المعروفة عندك، دبليو إكس معروفة، دبليو إكس هنا الأول والأخير زي الإم كيو، أو الإم كيو اللي هو عندك ب8 على الدبليو إكس اللي هو 4 يا جماعة هتساوي 2. الشكل المقابل إذا كان الإس ار ب2.5. السؤال ده يا جماعة لسه جاي حالا في المقالة، عشان أعديه عشان الوقت بس. ده جه في المقالة قبل كده وكان الحل 6 وربع. رؤوس الشكل الرباعي هي كده بالشكل الآتي يا جماعة هون. أزيح بمقدار 4 وحدات لليمين و5 وحدات للإيه؟ لأعلى. فمن أحداث نقطة كي شرطة، يبقى أسيب كل ده، امسك الكي بس يا جماعة، الكي فقط أهي الكي. قال لي 4 وحدات لليمين، طبعا ده يأثر على إكس، يبقى 4 زائد 2 يا جماعة ب6. طيب و5 وحدات لأعلى، زود مرة على 5 بقت إيه؟ يبقى 10. يبقى الحل عندك 6 و10. سورس النقطة 6 وسالب 3 نرجع عن دوران بزاوية 180 يا جماعة. أعمل فيها إيه يا شباب 180 دي؟ قال لك 6 وسالب 3 بدوران 180 درجة. بعمل إيه؟ حط كل حاجة زي ما هي بس غير فقط الإشارات فقط. تبقى سالب 6 موجب إيه؟ وموجب 3. سالب 6 وموجب 3. عدد محاور تماثل الشكل التالي. هنا يا جماعة كم محور تماثل؟ الشكل ده. طبعا لو عملت محور بس هنا كده فقط يقسم نص شكل نصين، لكن غير كده لا، أو واحد فقط يا جماعة. واحد فقط، اختار واحد. مقياس تمدد الشكل المجاور يا جماعة يساوي كام؟ مقياس تمدد شكل زي ده تعمل إيه؟
نقسم، هو عامل التبادل قلنا قبل كده، أقسم طول الصورة على طول الأصل، أو بمعنى أصح هنا مثلا دي 15 ودي 5، يبقى 15 على 5 يا جماعة الصورة على الأصل. تمام كده، هتساوي كام؟ هتساوي 3. في الدائرة المجاورة قيمة إكس تساوي كام؟ ده سؤال ده اتكرر كتير. هجمع الاتنين مع بعض يا جماعة وأطرح من كام؟ 360. هقول له 360 طرح المجموع. أدا يا جماعة 25 و55، أدا 80 و200، يبقى 200 وإيه؟ و80. اطرح، أدا 0. 16 ناقص 8 ب8 يا جماعة اهي، يبقى كده إيه؟ 80 بس. الإجابة 80. في الدايرة يا جماعة O ال AB قطر عمودي على وتر فيها ب2. طبعا هي إيه غلطة، بس هنا كتبها البي سمول وهنا بي كابيتال. ده يا جماعة ب10، نص قطر ب10، الجزء ده كده ب2. طب أنا اللي أوجد إيه؟ سي دي، طول سي دي يا جماعة، سي دي كله أنا هجيب نصه بس، فأنا أضرب في 2. طبعا لو وصلنا كده يا جماعة نص بقى، أصبح ده نص قطر زي ده بالظبط، طوله برضه 10، ودي يا جماعة ب2، إذا دي كام؟ لما ده كله 10 يبقى دي 8. يعني عندي مثلث أهون، ده 10 وده 8. عايز دي يا جماعة أجيبها إزاي؟ من فيثاغورس، الجذر التربيعي، ربع 10 ب100 وربع 8 ب64 وتطرحهم من بعض، هيديني جذر 6 إيه؟ و30، يعني بيساوي 6. يبقى ده يا جماعة ب6، بس أنا مش عايز ده، أنا عايزه كله على بعضه. يبقى 6 و6 12. قيمة زاوية A بشكل مقابل زاوية A هتساوي كام؟ الزاوية دي يا جماعة بتساوي نصف القوس المقابل ده، نصف 170. 160 نصها 80، يبقى 100 إيه؟ 85. يبقى عندك 85 يا جماعة الحل 85. يقف منصور بجوارنا بناية على عندما كان طوله 9 وطول ظله طول ظل البناية يساوي كام؟ 322 ونص. إذا كان طول منصور 6 قدم، ارتفاع البناية بتساوي كام يا جماعة؟ طبعا أنا ممكن أقسم طوله على ظله يساوي طول البناية على ظلها يا جماعة، أو الطول على طول يساوي ظل على ظل. ده صح ولا صح؟ طول ظل منصور 9 وطول الأصل 6، هيساوي ظل البناية اللي هو 322 ونص على طول البناية يا جماعة اللي هو إكس، اعتبره إكس واختصر عادي على 3 وعلى 3. بعد 3 على كام؟ على 2. ضرب تبادل يا جماعة، يبقى إكس بتساوي 322 في 2، 322 ونص ضرب 2 اسمة 3. نجيب الحسبة بسرعة. 322 ونص أهي، 322 ونص ضرب 2 اسمة 3 بيساوي 200 وكام؟ و15. والحل عندك يا جماعة أهو 215 يا جماعة، رقم بي. طب الشكل المقابل بيقول لي قيمة إكس بتساوي كام؟ متشابهين، اتفقنا قبل كده ضلع على نظيره يساوي إيه؟ ارتفاع على ارتفاع. يعني أقدر أقول له كده الضلع اللي هو 9 نظيره اللي هو عندك 12 هيساوي ارتفاع الأول اللي هو 6. ترتيب مهم يا شباب هتخلص، يساوي إكس. لو عملت العكس غلط، لازم أمشي بالترتيب واحد. يعني بدأت بالتسعة على 12 يبقى 6 على كام؟ على إكس. لو قلت إكس على 6 12 على 9. في حاجة تالتة كمان، أقدر أقول له 9 مثلا 6 على 9 12 على إكس، برضه صح. اختصر يا جماعة على 3 مع 3 بقى دي 3 وده 4. ضرب تبادلي بتاع 7 قلنا ممكن برضه مع دي برضه مع برضه فيها الإيه؟ الاتنين. إكس بتساوي 2 في 4 ب8. صح 8 يا جماعة. طيب السؤال التالي، معلش طولت عليكم النهاردة بس مراجعة عشان نجيب المنهج كله. قاعدة الإزاحة دي يا جماعة كام؟ جاب لي رسمة وقال لي هات القاعدة. أعمل إيه؟ آخد أي نقطة عندك في الرسم، أي نقطة، قلت لكم مثلا نقطة الزرقاء دي، ممكن الزرقاء دي يا جماعة، شوف الحركة قد إيه. طبعا دي الإيه الواحد، دي الأصل يا جماعة الأخيرة أهو، ماليش دعوة بدي خالص، دي ولا أكنها موجودة. لا امشي كده النقطة دي يا جماعة، مش كده كام مرة؟ عد معايا 1 2 3 4 5 6 7. يبقى الإكس أصبحت إيه؟ إكس زائد 7. طب والواي؟ يلا يا جماعة أصبحت إيه؟ شوف كده الواي كانت هنا 7 أهو، طلعت فوق 1 2 3، يبقى واي زائد إيه يا جماعة؟ 3. جبت أنا القاعدة بنفسي أهون، يبقى زودنا على الإكس 7 وعلى الواي إيه؟ 3. اختار دي.
صورة النقطة 2 و3 الناتج عن دوران بزاوية 90 درجة يا جماعة، 90 درجة. يعني اف 90 اضرب الواي في سالب وابدل، يبقى كأنها سالب 3 و2، سالب 3 يا جماعة و2 مضرب في سالب وبدلهم مع بعض. صورة النقطة سالب 4 و4 الناتج عن تبادل مقداره 1.5 يا شباب. اضرب 1.5 في 4 طبعا ب6 زي ما هي، يبقى سالب 6 ودي ايه 6، سالب 6 و6. قيمة زاوية 1 في شكل المقابل يا جماعة بتساوي ايه؟ زاوية 1 هي دي يا جماعة، هي أقول له بتساوي نص، اجمع القوس الأول 86 القوس التاني 104 وإيه و30، اجمع ده مع ده يا جماعة واقسم على 2، يعني هتساوي أدي 4 و6 10 4 و8 12. تمام، يبقى هنا 220 يا جماعة على 2 ب100 وإيه و10. قيمة إكس هنا يا شباب هضرب إكس في 6 ب6 إكس، 12 في 5 بتساوي 60، أضرب ده في ده وده في ده، اقسم على 6 يا جماعة، إكس هتساوي برضه إيه هنا بتساوي 10. السؤال التالي، إذا كان نصف قطر الدائرة 2.5 يا جماعة، المحيط يساوي إيه؟ طبعا المحيط بيساوي القطر في طه، القطر كامل في طه يا جماعة، المحيط بتساوي القطر هام 2.5 يبقى القطر كله ب5، اضرب في 2 يعني في باي اللي هي إيه 3.14. كل حاجة على فكرة بالنظر كده بس، الثلاثة في 5 في 15 يا جماعة، يبقى حاجة قريبة من 15 طبعا، يبقى إيه لا بالحاسب أحسن، في أرقام شبه بعضها، لما تلاقي أرقام قريبة من بعضها لا تضرب بالحاسب. أقول له كده في الحاسبة اهو 5 ضرب باي يا جماعة، 5 ضرب الباي شيفت أهي اس دي ب15.7، أختار هنا إيه 15.7. معادلة الدايرة يا جماعة مركزها 9 و0 ونص قطرها 5، نكتبها إزاي؟ أقول له هنا إكس ناقص الاتش بكي ب9 تربيع زائد واي ناقص 0 يا جماعة أكنها واي بس تربيع بس، هتساوي نص قطر 5 بكتب إيه 25 ربعها بإكس ناقص 9 لكل تربيع زائد واي تربيع يا جماعة هي بتساوي 25، هي رقم دي. السؤال التالي، المثلثان بشكل مقابل المجاوران يا جماعة ده هم مالهم؟ هل متشابهان ولا غير متشابهان ولا متناسبين ولا ايه بالظبط؟ نشوف كده مع بعض. الزوايا دي 47 يا جماعة وده 44، طب هات التالتة كده، لو دي 44 إذا دي ايه؟ اطرحها من 90 ناقص 44 هيديني 46 صح؟ دي مستحيل تكون 46 يا جماعة، اللي هتكون 43. أقول له غير متشابهين، غير متشابهان. هنا في شكل المجاور يا جماعة التحويل الهندسي هو ايه؟ التحويل الهندسي طبعا اللي هي الأصل عندك البي شرطة هي الصورة يا جماعة، دي الصورة يبقى الأصل أهو، حصل كبرت تكبير، أقول له تمدد تكبير يا جماعة. في الزاوية إكس القطر هو مين يا جماعة؟ أقول هنا القطر مين؟ طبعا القطر معروف إن هو زد تي، القطر زد تي، أختار سي. ار تي في قطر في الدايرة المجاورة، إذا كان القطر يساوي 9 سنتيمتر فإن كيو تي بتساوي كام؟ القوس. كده معايا يا شباب؟ بقول إيه؟ القطر كله 9 متر يا جماعة، قطر يبقى نص القطر بس، نص القطر الار بتساوي 2 و 4.5. هو طلب مني ايه؟ طول القوس كيو تي، الكيو تي يا جماعة طبعا يقابل زاوية كام؟ 112 صح كده؟ أقول له دون القوس كيو تي طوله بتساوي الزاوية اللي هي 112 اضربها عشان أحولها إلى راديان يا شباب، أضربها في باي على 180 ضرب مين؟ ضرب نص القطر اللي هو 4.5 يا جماعة، 4.5 يعني هضرب 112 في باي في 4.5 على 180. أقول بالحسبة كده اهو 112 باي 4.5، 112 باي ضرب 4.5 اسمت 180. طلع الحل عندك بكام؟ 8.7. الحل يا جماعة عندك اهو ب8.7، أقرب حاجة لها ايه 8.8، ده الصح. رتبة تماثل الدوران المربع ومقداره كام يا جماعة؟
الرتبة طبعا بقى مربع، يبقى رباعي 4. طب التناسب الدوراني 360 قسمة 4 يا شباب هيديني إيه؟ 90. يبقى 94. طبعا هي الأخيرة يا جماعة مش باينة. في شكل المجاور قيمة إكس بتساوي كام؟ إكس هنا بتساوي كام يا جماعة؟ الرسمة طبعا مش واضحة، استنى أكبرها شوية. 10 إكس ناقص 4 هتساوي مين يا جماعة ديت؟ ليه؟ دي زاوية محيطية يعني هنقلها قوس ده يا جماعة، ودي محيطية لنفس القوس برضه يبقوا مساويين مع بعض. أقول له هنا 10 إكس ناقص 4 بتساوي 8 إكس زائد 6. هدي هنا يا جماعة أصبحت 2 إكس بس، وأدي 4 الطرف التاني بإشارة موجبة مع 6 بقت 10. اقسم على 2 وعلى 2 إكس هتساوي 5. التماثل الدوراني يا جماعة شكل هو إيه؟ هل ده متماثل ولا غير متماثل؟ متماثل حول إيه؟ مستقيم ولا مستوى ولا الاتنين؟ دي يا جماعة حول المستقيم نفسه وكمان حول إيه؟ المستوى برضه. ممكن أعمل مستوى هنا يقسم بالنص، يبقى حول محور ومستوى. سؤال أكمل يا جماعة، طبعا ده برضه بيتردد في دايما. تحويل تدور به الشكل يا جماعة، لو قال لك كلمة تدور به من غير ما تكمل القراية هو الدوران على طول. ينتج عن تركيب انعكاسين متتاليين حول مستقيم متوازيين يا جماعة. ينتج إيه؟ ينتج إزاحة. لكن لو قال لي متقاطعين أقول له دوران. في الدائرة نفسها أو في الدوائر المتطابقة يكون القوسان متطابقان إذا كان زاويتين مركزيين مالهم برضه متطابقتان. شكل المجاور يا جماعة ال AD وال CD ده هو قطران في الدايرة. أوجد قياس ما يلي. أول حاجة القوس CD. CD يا جماعة ده بيساوي مين؟ بيساوي زاوية مركزية بتساوي 55 درجة. طيب القوس CG. CG يا جماعة من C لحد G ده نص دايرة ب180 درجة. طيب القوس GCF. GCF يعني جاي يا جماعة، معلش همسح ده خالص. GCF كل ده يا جماعة كل ده عبارة عن إيه؟ الدايرة كلها ناقص كام؟ 360 ناقص الجزء ده اللي هو 35. يلا على 10 ادينا 5 بقت 5 ناقصها ب2 يا جماعة 300 كام؟ 25. طولنا جدا النهاردة. مثل يا شباب. طبعا أنا مش هكمل تمثيل عشان هو أصلا بياخد وقت كبير، ولا إيه رأيكم؟ عايز أحل المقالة على طول. السؤال ده إن شاء الله تحلوه انتوا مع بعض، ولو في شيء اكتبوا لي في طريقة أنا هحله تاني مش مشكلة. يلا يا جماعة أسئلة مقالية. قول لي أوجد إكس. ده اتكرر برضه قبل كده. هقول له 15 على إكس هتساوي 10 على 4. اختصر يا جماعة مع بعض على 5 وعلى 5 وأدي 3 والاتنين. دي مع دي برضه فيها الواحد فيها الاتنين يا جماعة. يبقى إكس بتساوي 2 في 4 3 بكام؟ ب6. هنا أساويهم ببعض. هقول له 5 إكس ناقص 8 بتساوي 3 إكس. هات إكس مع إكس يا جماعة يبقى 2 إكس بس، وأدي الطرف التاني 8. اقسم على الاتنين إكس بتساوي إيه؟ 4. واضح كده؟ اكتب معادلة الدايرة يا جماعة. أجيب أول مركز بكام وكام المركز؟ طبعا ده 2 4 6 يبقى ده 6 فالمركز ده عند 6 وكام واي؟ اطلع فوق أداء 2 4 يبقى 4. المركز يا جماعة عند 6 و4. طب نص القطر بيساوي كام عندك؟ نصف القطر. أقول له هنا إكس ناقص 6 تربيع زائد واي ناقص كي اللي هي كام؟ 4 يا جماعة برضه عندك 4 تربيع بتساوي الار تربيع يا جماعة كده اهو. ار عندها برضه عد كده معايا ادي كده 2 4 ودي 1 يبقى 5. طبعا دي 1 مش 2. تربيعها بكام؟ ب25 بس. السؤال ده يا جماعة مكرر قبل كده شرحناه في الحلقة نفسها برضه، وده مش ظاهر سيبه خالص. ده جايب لي غلط محلول. قول يا جماعة هنا ايه؟ الزاوية زد قطرها يساوي 7. ده كله 7 يا جماعة، دي 7 يبقى دي كمان 7 كله صح.
قال لي اكس واي باتنين، دي باتنين، طلب مني واي زد. 7 ناقص 2 بتساوي 5، الحل بتساوي 5 اهو. هنا التبادل بيساوي كام؟ هو برضه حل يا جماعه محلول بالغلط هنا برضه. هعمل ايه؟ اجيب التبادل ازاي؟ اقسم الصوره على الاصل يا شباب. الصوره اللي عندك الصغيره دي في تصغير، خلي بالك اهو، وده الاصل. تمام كده. الصوره عندك عد مثلا ده كام؟ 1 2 3 4، هنا 4، وهنا 1 2 3 4 5 6 7 8، يبقى 4 على 8 يا جماعه بتساوي نص. افتكر في التمدد بتقسم ايه؟ الصورة على الأصل. حاجة إذا كان متزنة يا عم شباب ولا لأ. طبعا 3 على 4 وهنا 6 على كام يا 8، 70 زي 70 بالظبط. هل 3 على 4 هي نفسها 6 على 8 يا جماعة؟ اختصر كده، اقسم على 2 وعلى 2 على 2 وعلى 2، هيديني 3 على كام؟ على 4. يبقى متساويين يا جماعة. هو أقول له إيه؟ متشابهان. وإذا كان كده اكتب عبارة تشابه، وماله، اكتب الأول براحتك. أقول له المثلث أهو الاول براحتك، ايه ابدا باي حاجه. مثلا هبدا بالزاويه ان مثلا، اقول له الان ام بي يشابه. التاني بقى يا جماعه حسب الاولاني، الان نفسها الايه؟ نفسها الار، الام نفسها الكيو، صح كده. وهنا الاس يا جماعه طبعا الاخير. واللي الشكل الاخير ده هو السؤال ده يا جماعه اتكرر قبل كده اعتقد، ولا نجرب؟ شوف معلش انا مش فاكر. الدي سي ب 12، دي سي ب 12 دي، الاي دي 8، الاي سي ب 9، اي سي يا جماعه دي ب 9، البي اي ب6. حلو يا جماعة، ده يوازي ولا لأ؟ هعمل إيه؟ والله اقسم 6 على 9 وشوفها بكام، واقسم كمان 8 على 12. لو يساووا بعض إذا في توازي يا جماعة. اختصر على 3 وعلى 3 فيها 2 على 3. دي على 4 يا جماعة فيها 2 على 4 فيها كام؟ 3. أقول له نون إيه؟ متوازيان. أو تقول له كده إن ال AB يوازي ال DE. بس السؤال الرابع يا شباب، قربنا نخلص. مثل طبعا بالرسم يا جماعه، ده هرسم برضه ثم انعكاس. السؤال ده برضه جه قبل كده، حاجه زي ما انا قلت لكم حلوه بنفسكم. معلش حل السؤال ده مع السؤال الثاني، ولو وروني لو في شيء مش مفهوم اكتب في تعالى انا احله برضه معاك ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.